بسم الله الرحمن الرحيم. شقة عقدة مستأجرة البارح، وطبعا المستأجرين نماذج رائعة من الأمانة والحفاظ على ممتلكات الغير. شوف كيف صارت المنتجع أو الشاليه، كيف صار من أثار زيارة هاي الشرذمة اللي الحقيقة هذولا ولا حتى بالحمام ما تدخلهم فيه، لأن ما يستحقون الحقيقة أنهم يأخذون شقق بهالشكل. شوف كيف تكسيرها من الآلات، أثاث المطبخ كله مبعثر على الأرض بهالشكل وبهذه الطريقة. شوف كيف شيء حقيقة مؤلم جدا جدا جدا. بقايا الأكل وبقايا الحلويات بهالشكل. هذه الطاولة شيء يعني الحقيقة مزعج جدا جدا. إذا كنا نفكر في تطوير السياحة وتطوير الاستراحات في المنطقة، فهذا شيء مؤلم أن نرى مثل هذه كل الفرش اللي هي موجودة في غرف النوم موضوعها الآن في المسبح، بالإضافة لو تلاحظ هنا شتلات الموضوعة كشتلات جمالية للاستراحة كلها، والمنتجع كلها موضوعة داخل المسبح. شوف، أنا ما أعرف بما يفكرون هؤلاء البشر، إن أجاز التعبير أن يكونون بشر، ولا أعتقد أنهم ليسوا ببشر. من يعمل هذا العمل هو ليس بإنسان حقيقة مدرك. قد يكون هناك، شوف الشتلات وين أصبحت، شوف أبواب الشقة وأبواب هنا الفرشات، هنا كل التحف يمكن داخل المسبح. الآن لو تلاحظون معي هنا بعض الأشجار اللي للأسف رميت هي وسلم المسبح. أنا ما أعرف هل البشر هذولا فعلا مدركين وبعقولهم، أو هم صاحين أو غير صاحين، لا أعرف. أترك هذا الأمر لله عز وجل، والله عز وجل سيحاسبهم بكل تأكيد على فعلتهم القذرة، فعلتهم التي حقيقة لا ترتقي لمستوى حقيقة بني آدم. شكرا لكم.